السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا محمد. مرحبا بكم حبيباتي في قناتي، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم بوصفة من وصفات الزمان، وصفات الجدات. وكما تعرفوا في هذا الوقت راهي السهلة والكحة دايرة حالة كما قلت لكم. خواتاتي الأعزاء، جبت هذا الفيديو بإذن الله مفيد لكم، واي واحد مريض ولا مش مريض يعني ان شاء الله يستفاد من هذا الفيديو. تروحوا للعشاب وتقولوا اعطيني علك الصنوبر، يشري قيمة 10,000 ولا 15,000 يعني على حساب اللي متوفر عندك يعني. المهم هذا هو يجي كيما هكا علك الصنوبر كيما راكم تشوفوا موضح في الصورة. رايح نشلو من أطريبة يعني لأنه راح نستهلكوه، لذلك راح نشلو مليح ومن بعد نخليه يقطر قليلا. كما راكم تشوفوا هنا راني كنت شللته، لا هنا قبل التشلال استغفر الله. هنا بعد التشلال جميع مقدار ملعقة كبيرة. المهم حبيباتي حطيته في طاوة صغيرة ولا اللي يعني كيما تحبوا نتوما ديروه. ملعقة كبيرة درت معها فنجان زيت زيتون كيما راه موضح حبيباتي في الصورة. وان شاء الله يا ربي كامل تستفادوا من هذه الوصفة لانه فعلا يعني عن تجربة مفيدة. شوفوا من بعد نديها، سامحوني حبيباتي هنا جاني اتصال. المهم اديت علك الصنوبر وزيت الزيتون على نار هادية لمدة 6 دقائق عفوا 5 دقائق، ونحركوها وتكون النار قليلة جدا كما راكم تشوفوا هنايا. درك هذه التكتلات قاع تروح يبدا يذوب علك الصنوبر. هنا بعد ما ذاب العلك خليت يعني دفا، وبعد ما يدفى كما راكم تشوفوا رايحة نصفيه في قطعة قماش، من الأحسن قطعة قماش. بعد ما تصفوه تحطوه في علبة زجاجية وتستعملوه كدهن ولا تشربوه. طريقة استعماله عندكم ملعقة صغيرة صباحا على الريق، يعني بعد هذيك الملعقة الصغيرة نصف ساعة ما تاكلوا حتى حاجة، وفي المساء على 4 العشية أو يعني 5 ثاني ملعقة صغيرة أخرى. وكذلك تقدروا تستعملوه كدهن تدهنوا به الظهر والصدر في الليل، وبإذن الله إن شاء الله تشفون من الكحة والسعال. الوصفة هذه مفيدة جدا، ننصحكم تنشروها مع أحبابكم وأصدقائكم لكي تعم الفائدة وتبقى لكم صدقة جارية لي وليكم. كما راكم تشوفوا ينصح تجنب يعني أخذ زيت علك الصنوبر في الليل لأنه راح يزيد يخرج البلغم حاشاكم والنخامي هذيك. يعني من الأحسن تاكلوها مع تشربوه مع المساء أحسن. ومن الأفضل ثاني تجنب السكريات الحلويات للأطفال هذه تجنبوها. المشروبات الغازية المقليات لأنه هذه كاملة تساهم في إخراج البلغم. وربي إن شاء الله يشافي أطفالكم ويشافي مرضانا ومرضى المسلمين. المهم أخواتي في الله، وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى ما تنسوناش من الدعم، لايك ومتابعة وتعليق زين كما نتوما، وتنشروا هذا الفيديو لكي تعم الفائدة كما قلت لكم. وإن شاء الله يا ربي يكون هذا الفيديو خفيف ظريف واستفدتوا منه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وما تنسوش الدعاء لإخوتنا في غزة وكذلك إخوتنا في السودان. وربي يحفظ بلدنا الجزائر ويحفظ بلاد المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.